اما الشرطي ليش هيك طلع علينا؟ لانه ممنوع نحمل جوال، او انا ممنوع احمل جوال. انا انت عم تسوق وانا ما عم سوق. okay، سيارتي لو موجودة اليوم بالبيت ولا بطلب بقول لك تعالي بدي السيارة. مو ذنبي، روح. فسيارتي اليوم ما موجودة بالبيت يا جماعة روح جيبها. الخير، تمام؟ روح جيبها انا. لا، ما I don't care. لانه اليوم سيارتي اخذي مشوار. انا مالي علاقة. تمام اسراء، روح بس بتجيب سي بدي منك طلب هلا تدوري لي على هيك شيء محل تبع ملحمة. ملحمة، مو ملحمة، لا مو ملحمة، شو مو بدك ملحمة. لك؟ يعني تبع شو اسمه؟ اخ مضروب انا هون يا جماعة. تبع اللهم صل على النبي، هيك اللي يبيع فيه سودا وشيش ودجاج يعني هذا ايه المحلات. نفس الشيء. إيه، ملحمة. ملحمة ملحمة، خلص ملحمة. عمار عنا مشط هون. اللهم صل على النبي، هيك اللي يبيع فيه سودا وشيش ودجاج يعني هذا ايه المحلات. نفس الشيء. إيه، ملحمة. ملحمة ملحمة، خلص ملحمة. عمار عنا مشط هون. لا انا بسيارتي لانه حاطه مشط. لقينا هون سودا شقف، بعدين الوالدة بتنظفها، بتسويها، بتركزها، كل شيء بتسوي فيها. تمام. لقينا هون سودا شقف، بعدين الوالدة بتنظفها، بتسويها، بتركزها، كل شيء بتسوي فيها. تمام. شلون الدجاج واللحم؟ سؤال، سؤال للجميع، بحياتكم شفتوا محل حلويات قدامه محل شلون الدجاج واللحم؟ سؤال، سؤال للجميع، بحياتكم شفتوا محل حلويات قدامه محل ملحمة؟ حلويات ملحمة قدام بعض. تخيلوا مايونيز جبت، طبعا هذا عنده سلطة روسية بس، ولكن ما بعرف، ما بحسها يعني ما مثل المكان اللي نحن بنجيبه، المكان اللي نحن بنجيبه بتكون طيبة كثير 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 كثير. بالفعل بالفعل كنافة ومدلوقة بالفعل، عرفتوا حبايبي؟ هكذا. فمو اي محل، مو اي محل اذا جيت سوريا تذوقوا من عنده كنافة ومدلوقة، لا ممكن ما تعجبكم وبعدين تقولوا والله مو طيبة الكنافة والمدلوقة هون. فلا، بدكم تعرفوا وين بدكم تروحوا بالضبط. جاهزة؟ انا عم استناك. انا عم استناك. قديش ما قلت لي؟ بلا قلنا لك حبيبي. السلام. الشقف السوداء. بعد اذنك من هون شوي هيك، هدول شكلهم ظراف كثير. كله ظريف والله، كله واحد. الله يسعدك. شغل اليوم؟ كله طازة لك. ممتاز. سكر الشباك، دنيا غبرة. لك سكر الشباك، اقسم بالله انك ما بتفهمي. مرة انا ناديت لك وما سمعت. في دم، في دم، في دم، في دم، في دم. لا عم لابسه. طب بس حطينا، بس حطينا ورا، حطينا ورا، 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 ورا. بس ما تنساهم. دنيا شو؟ دنيا غبرة. امبارح ركبت الطبة هون تبع المرسيدس، رجعت مفكت يعني لما غسلت السيارة. بس هلا بقى تفتحي الشباك لو سمحتي، لانه الدنيا غبرة. على فكرة ما في غبرة. okay. فتحت الشباك وصار لا، ساعة في عم نادي غبرة. لك. صار ساعة عم نادي لك، عم لك عمار. شو بدك؟ هيك عم لك عمار. شو عم بدك؟ بتأكد لقيته ولا لا، بس قلت بما انه طول يعني شايفتيني واقف يعني. عم لك الطريق العجقة شو يا حبيبي. الطريق العجقة شو عجقة، يا الطريق حبيبي. الرجعة شو عجقة. اي والله. ما شاء الله تبارك الله يا جماعة الخير، الحبة الكرمتينا هون بتجنن. عادي ندوقها هي؟ دوقها دوقها، هات افتح لك. هات فتحنا يعني ندوقها. بركي بناخذ كمان كيليين. اللهم صل على النبي. عمي ابو سماء امبارح يا ساتر، وينها؟ هاي بتطعمي بلد هي، ما في اصغر. ايوه ورجينا ليك نص كيلو، صحيح نص كيلو بس يكونوا صغار. ما في هيك والله كله. ورينا كيف. تعال لا تعال. بسم الله. اي والله بسم الله. نشوف. بالعادة بتيجي شامبه بس جاي ناعمة اليوم. هي رهيبة رهيب. هاي بورجيكي اصغر هيك مثلا، هي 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 هدول. انت حطيت لي اكبر وحده، شكلك بدك تخلص منهم. ايه بالعكس اكبر احسن، هيك بياخذوا السلق. انس بيعرفه. يا سلام حبيبي، احط لي كل من هدول بعد سنة. ايه اسراء، دوقي دوقي. لا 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 بس بكف بكف. ظريفة كثير. دوقيها. المحطة الأخيرة من جيبة الغراض اللي هي الخبز. طبعا هذا الفرن عالمي، يعني بناخذ من عنده الخبز بضل عندنا اسبوعين على قد ما طيب ما شاء الله. شوفوا. السلام عليكم، كيفك يا غالي؟ هلا. في بعد اذنك شي ثلاث اربع ربطات خبز صغيرة. يلا. ما يلا شاء وينك؟ الله. 5 دقائق بدق لك. شوف شوف، شايفين؟ ما شاء الله، هاي كروسان بالجبنه شكلها. لا هي كروسان بالجبنه؟ شو اعطيك هلا؟ هي الصاروخ اللي هي بدك اياها. ناخذ اربع ربطات. شوفوا لي على غير شكل. بتعرفوا شو؟ جابالي اخذ كم حبه بيجي هذا فيه؟ والله شكله ظريف. في سمون شغل اليوم؟ كله شغل اليوم. كله شغل. شوف اختي، انا هلا رح انزل وسلمك السيارة مثل ما هي، ورح اسلمك السيارة قديش فيها بنزين؟ حترجع نص، بترجعي لي اياها النص، تمام؟ وبتعرفي كيف تحطي NRA؟ بتعرفي كيف تحطي NRA؟ وبتعرفي كيف ترفعي شو اسمه هذاك؟ فرام الايد. فرام الايد؟ بتعرفي؟ انت اصلا كنت نسيان اسمه. فرام الرجل انا بقول. يلا رح اسلمك السيارة، رح اسلمك السيارة. لكي في كاس عندك ناولين اياهم، في كاس عندك ناولين اياهم. اسراء، اهم شيء اذا بدك تصفي الدواليب حافظي عليهم، حافظي عليهم وترجعي السيارة نظيفة. بدي اعطيها دلول لعمار. من بعد اذنك. ايه، وبترجعي السيارة نظيفة. okay؟ منيح اصلا اللي يتذكر يغسلها بس. هاتي، يلا هاتي. عرفت تعمله؟ اعطيني اياها واحد واحد. ما بعرف. اقسم بالله انت هاتي لهون، هاتي. يلا روحي. دير يلا بالك. اطلعي اطلعي، يلا روحي. خلص روح. روحي. الله يستر. بتتصور كمان. اسراء، ما تسمعني. اسراء، اسراء، سمعتني؟ يلا لك روحي، بدي السيارة. يلا عم يمشي ليكي، هذا كله عم يمشي من وقتك. ها هذا كله عم يمشي من وقتك، كله عم يمشي من وقتك هذا. يلا. على قلب رجل القلوب تعانقت قبل الكفوف، هذه بصمتنا باللون الخضر لا فرحنا. مساء الخير يا مسائس عليكم، الله يسعد لي مساكم. تخيلوا كنت اخذ قيلولة، مبين من عيوني صح؟ قيلولة غير شكل والله. هي بتعرفوها قيلولة العصر، من قيلولة العصر للمغرب احلى قيلولة. تمام؟ انا اقسم بالله يا جماعة الخير ودي اشوف ام مثل امي، يعني ام اللي مستحيل تقعد. امي هيك يا جماعة الخير، ما بتقعد، ما بتقعد، متضلة من المطبخ للصالون للغرفة لهيك، ذهاب وإياب، ذهاب. ما شاء الله عليكي، ما شاء، قولوا ما شاء الله يا جماعة الخير، قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. شوف شوف، اعطيني اعطيني. هاي حبيبتي، حبيبتي. هي حبيبة الوالدة، هي الكلور يا جماعة الخير، حبيبة الوالدة. إذا ما يوم ايه يوم لا، يعني يوم ايه يوم لا، نحن لازم وحدة مثل هي بالبيت، يوم ايه يوم لا، يوم ايه يوم لا. تمام؟ فعن جد ما شاء الله عليك يا ماما، يعني صحيت من عفوا نمت وهي عم تفري بالبيت، صحيت وهي عم تفري بالبيت، ما في. الله يخلينا اياها ويحفظ لنا اياها يا رب فوق راسنا، ويحفظ امهاتكم فوق راسكم، ويخلي لكم هيك امهاتكم يا رب. خلص. نظافة حلوة. بس امي انت كثير over. انا كثير نظيفة. يا جماعة الخير راحت علي مباراة، بدي هلا اقعد واحضر المباراة. okay؟ احضر المباراة. over نظافة. شو بقصد من كلامي؟ ماما بتقول انه شو بقصد من كلامي، يعني انا سبحان الله طالع للوالدة، يعني اني انا كمان مثلها موسوس بالنظافة، تمام؟ بس امي بتغطي عني، يعني امي شلون بدي اقول لكم؟ يعني top، يعني انا ما بيجي نقطة، مو هيك بيقولوا ما بيجي نقطة ببحر امي انا، او نقطة بظهر امي ولا ببحر امي، شو ما بيجي نقطة ببحر امي، لانه ليش؟ انا كمان نظايفي موسوس، بس لا امي غير، امي غير.